يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، اليوم عندنا حمام ملكي، حمام ملكي تبزير عراقي منتج، كله مال محمية وحدة. بيه هواي انواع، بيه الماسي وبيه النفطي وبيه الاحمر وبيه العسلي. هاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة، طيور مال محمية وحدة وطيور كلها منتجة. الرقم مالتي بالوصف شباب، اضافة الى الرقم مالتي روابط مال قنواتي الاولى والثانية مال بيع وشراء، وهاي يحب يشترك ويانا نتشرف بيه. وهاي الطيور كلها قدامكم.